السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي مازال ما اشتركش بالقناة يشترك بالقناة ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، ويخبط لنا لايك للفيديو. وخلونا نبداو. كما راكم تشوفوا خوتي، يعني جبت لكم بيجو 206 sedan année 2008، سيارة نظيفة ونقية بزاف، couleur blanche، moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle bien sûr، ماشي 400 الف، فيها direction assistée، phares antibrouillard، vitres électriques. السيارة نقية بزاف خوتي ومسيسة، مولاها من ولاية بجاية، سوموه 66 مليون وماشي بعيدة خوتي، عيطولو négociو معاه، ان شاء الله تكون كسيبة تاع الزوالي. رقم الهاتف 06 62 44 65 76. نروحو ل Renault Clio classique année 2004، moteur diesel 1.9، boîte manuelle، ماشية 227 الف، couleur blanche. مقارنة ب l'année تاعها ماشي ماشية بزاف خوتي، مسيسة، فيها ال capot والباب arrière محطوطين. مولاها قالك معاودة la chaîne جديدة، الموتور ما يسخن ما ينقص الزيت. عطولو 57,500,000 وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية أم البواقي، من عين ميلا بالضبط. رقم الهاتف 07 97 44 98 22. ما زلنا في سوق الزوالي وفي les affaires خوتي. عندنا Dacia Logan année 2006، moteur diesel 1.9، 68 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 444 الف كيلومتر. هادي فيها climatisation خوتي. عطاولو 52 مليون وقالك ماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية تيبازا. رقم الهاتف 05 40 55 29 64. نروحو ل Picanto année 2006، moteur essence 1.2، 84 chevaux، la boîte manuelle، moteur محطوط جديد، ماشي 40,000، couleur noire، فيها l'ABS، l'ESP، direction assistée. مولاها قالك عطاولي 65 مليون وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية بجاية. رقم الهاتف 05 51 02 49 92. الناس اللي طلبوا Hyundai Atoos، راني جبت لكم حبة شابة بزاف و bonne affaire. هذه Atoos GL année 99، moteur essence 1.1، 63 chevaux، la boîte manuelle bien sûr، ماشية 330 الف، couleur bleue. هذه فيها climatisation خوتي. مولاها طلب فيها 47 مليون prix fixe. السيارة راهي من ولاية بومرداس، من الخميس الخشنة بالضبط. رقم الهاتف 05 54 48 83 00. اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويخبط لنا j'aime، وخليونا نكملوا الفيديو خاوتي. نروحو Suzuki Maruti 800 année 2006، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 280 الف كيلومتر، couleur gris، فيها l'alarme، jantes alliage. مولاها طلب فيها 44 مليون fixe. السيارة راهي من ولاية تيبازا، من سيدي راشد بالضبط. رقم الهاتف 06 69 75 00 81. مازلنا في les affaires خاوتي. راني جبت لكم 207 année 2012، couleur blanche، moteur essence 1.4، 75 chevaux، ماشية 219 الف. السيارة شابة ونقية بزاف خوتي. مولاها قالك عطاولي 105 وماشي بعيدة بزاف. السيارة راهي من ولاية خنشلة. رقم الهاتف 06 57 48 21 82. ما تنساوش خوتي تشتركوا في القناة وتخبطوا لنا j'aime للفيديو، وانا نوعدكم الى لقيت تفاعل في القناة راح نجيب لكم اسعار افضل وسيارات افضل غير تاع l'affaire باش حتى الزوالي يركب. ما زلنا في les affaires خوتي. راني جبت لكم Suzuki Swift année 2012، moteur essence 1.2 VVT، 85 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 192 ألف، couleur gris Manitoba، فيها climatisation، ESP، radar de recul، direction assistée و l'alarme. مولاها طلب فيها 95 مليون وفيها مساعدة، قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي من بوليدة. رقم الهاتف 05 58 44 41 49. إلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو خوتي. نتمنى ديروا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس باش يلحقكم الفيديو الأول وتلحقوا على l'affaire نتوما الأولين، وخبطوا لنا j'aime باش تحلى الايام. واستناوني في الفيديو تاع غدوة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.